عليكم مشاهدينا الكرام اللي راكم تابعوا فينا من كل الولايات، وبلا ما نطول عليكم اللي راكم متواجدين معنا في حصة فيها بركه. كما راكم تشوفوا في les ingrédients ديالنا تاع اليوم اللي وصلتني بهم الشيف ياسمينه باش نشريهم لها. Voilà، كاين لهنايا البيض، كاين la fraise. شاف جيتي؟ جيت شاطره، جبتي كلش؟ جبت لك كلش كاع واش كتبتي لي في القائمة جبت لك. Très bien. Est-ce que كي شريتي فقتي واش راح نديروا؟ لا لا لا. Non، برك كي عطيتي لي عرفتي برك راني جاية معاك. هاي نبداو مالا. يا نبداو. يا سيدي. Alors واش جبنا؟ واش جبتي لي؟ جبت لك البصل. البصل هذا ماشي بصل يا حبيباتي، هذا poireau. بصل رقيق بصح. ماشي بصل رقيق، poireau ماشي بصل du tout، parce que كاين البصل الرقيق وكاين les poireaux، هادو c'est des poireaux. وجبتي لي البسباس، جبتي لي البطاطا، جبتي champignons، جبتي ال poulet. هادو تاع la soupe تاعنا. Donc نديرو une soupe تاع فيها poulet، فيها les poireaux، فيها كلشي بيض. شو لاحظي لاحظي كلشي بيض. Blanc de poulet، poireau البيض، البسباس بيض، البطاطا بيضاء، والشامبينيون بيض. Donc هاد la soupe راح تجينا بيضة. Très bien. Deuxième chose واش راح نديرو؟ جبتي لي حليب، جبتي لي de la fraise، جبتي سكر، فرينه، زبدة، بيض، وهنا جبتي شوية نشا. هادو راح نديرو بهم، نديرو عجينه بالفرينه والحليب والبيض، ونديروها عجينه باش نديرو des gaufres. و la fraise نديرو بها une sauce تاع la fraise باش ناكلو هذوك les gaufres. Mais les gaufres ماشي ناكلو بهم sauf la fraise برك، راح نديرو بهم عفسه ومن بعد نشوفوها. Donc ننطلقوا. هيا شوفي لي الماء سخون جيبيه لي. ميرسي. هاوليك سخون. Très bien، جيبيه بنتي. حطي هنا الماء. Voilà، vas-y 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 vas-y. Très bien. زيد شوية. C'est bon باه ما تجيش. Voilà رجعي. Alors هنا الماء السخون هذا تاعنا راح واش نحطو فيه؟ نحطو le blanc de poulet. كي تعودي جاية جيبي معاك المغرفه تاع الحطب. ميرسي صحيتي. Donc شوفي blanc de poulet تاعنا نحطوه في الماء هذاك السخون. Voilà comme c'est une soupe نحطو كلش بارد في بارد. ودوقا نقطع. عطيني الموس هذاك الشباب اللي marron هذاك يقطع مليح. صحيتي بنتي. نقطعو les poireaux تاعنا en petites rondelles، en tronçons كيما يقولوا. Voilà voilà هادو les poireaux نحطوهم مع الدجاج كيف كيف. Très bien ليك. نزيدو نقطعو البطاطا، نكملو les poireaux ما كملتهمش نسيت. وشوية تاع الثوم دائما. Voilà نكملو les poireaux. Voilà les poireaux en ce moment راهم غاليين parce que رمضان، وعلى بالهم الناس باللي يديروا les soupes دائما. في بزاف الناس اللي يديروا la soupe les poireaux، et donc يغليوها في رمضان. Donc عندنا بطاطا نزيدو نقطعوها هكذا. Donc c'est une soupe بيضاء، mais ماشي soupe شوربة بيضاء. كيفاش؟ كلها راهي بيض في الابيض pour le moment، بصح après on va lui mettre de la couleur. لازم نديرو لها نلونوها. Voilà ونزيدو طريف تاع البسباس، ما نديروهش كامل هذا c'est trop، نديرو نصو. Voilà و bien sûr هادي يابسة ما نقدروش نحطوها. Voilà هكذا. Voilà voilà c'est tout. هادو نرجعوهم هنا. Voilà ونحطو les champignons تاعنا. Les champignons دائما الرجل هذا نحاولوا نديرو به un bouillon باش ما نقدروش ناكلوه parce que فيه les fibres بزاف يجي يابس. Donc هادو نرجعوهم نديرو بهم un bouillon برك، وهادو نقطعوهم ونحطوهم في la. شوفي les champignons frais هادو راهم غاليين، mais حنا استعملنا غير ثلاثة، donc ما راحاش تكلفنا بزاف. Voilà رانا دائما ما نحرموش نفوسنا، بصح ما نبدروش وما نشريوش الحاجة الغالية. ما نديروش الزيت تما. لا الزيت ça sera après. Donc هادو نحطوا لهم وشنو؟ غير الملح. ها هنا الملح تاعنا، نحطوا لهم شوية ملح voilà، وشوية فلفل الكحل. فلفل الكحل نرفدوه بالمغرفه voilà. هادي la soupe تاعنا كملناها très bien. نغطي ونخليو يغلي. دوكا واش راح نديرو؟ نحيو الحطبه هادي ونجيبو الحطبه الاخرى هنا. Cuillère à soupe وحطي شوية سكر على les fraises، شوية باه ماشي بزاف. كبيرة نجيبها؟ جيبي مغرفه كبيرة، cuillère à soupe voilà. حط عمري وحده وحطيها tu saupoudres، ها c'est-à-dire غير رشيها voilà هكذا هكذا. ودوك نخلطوها في un bol plus grand. لا تقدري تدبري لنا un bol plus grand، جيبي لنا واحد اكبر، نجيبوه تاع الحديد. هذا هاكي voilà ما في voilà باش نقدروا نحركوا bien voilà. رجعي كلشي هنايا وحركي ب la cuillère اللي حطيتي فيها السكر. D'accord d'accord très bien. نشوف هذه هي بدات تغلي c'est bon. دوكا vas-y جيبي نحرك لك انا هاكي هادي voilà. هادي وعلاش درناها دوكا؟ باش تطلق لنا الماء تاعها. الماء تاعها هو اللي راح نديرو به la sauce. La sauce voilà كملنا بهادو، هادوك كملنا بهم. ايه وكي تعودي جاية جيبي لي شوية ما معاك. D'accord ما سخون ولا بارد؟ بارد بارد ما بارد voilà. C'est bon، كي يولي خضر ça veut dire qu'on peut cuisiner. هاد النشا راح نديرو به la sauce تاعنا. السكر حطينا وكملنا، مازلنا الحليب كملنا aussi، مازال الزبدة ومن بعد voilà voilà. اي فيها شوية les grumeaux، نحركها مليح باش يروحوا les grumeaux. Les grumeaux هما تاع الفرينة كي درنا les petits grumeaux. De toute façon شوفي انني وجدت une autre pâte وراهي تخمر. Donc شحال نخليوها تخمر؟ كي نحسوا بها منفخه c'est bon. Voilà زيد نحرك هنا. Alors شوفي كي تشوفي نشوفوا السكر الا داب، مازال ما دابش مليح السكر، نزيدو نخليوها. برك حبيت نسقسيك طاطا، زعما ماشي لازم يديروا برك des gaufres ب la fraise ولا؟ Non، les gaufres ما يديروهمش ب la fraise، حنا درناهم صوص ناكلو بها les gaufres، mais les gaufres ناكلو بهم واش ما حبينا. Alors نعاود نذكر ب les ingrédients. حطينا هنا blanc de poulet en dés، قطعناه مكعبات صغيرة في الماء، حطيناه في الماء، حطينا شوية ملح شوية فلفل كحل. Donc le blanc de poulet حطينا نص حبه تاع البسباس. هنا كل les légumes البيوضه، اليوم درنا les légumes البيوضه. Donc بسباس، poireau الابيض هذاك تاعو، شوية بطاطا وال champignons. دوكا كي يطيبوا هادو الكميات كل واحد واش عنده، كيما شفتي ال champignons حطينا غير 3 حبات. Donc هذه la soupe راهي طيب. بالنسبة la fraise خدينا 200 غرام تاع la fraise، قطعناها وحطينا لها شوية سكر وشوية ماء، ومن بعد نحطوا لها شوية ماء زهر، وهذاك le jus اللي راح تطلقوا راح نطيبوه ونديروا شوية تاع النشا باش نختروه، باش ما نطيبوش la fraise، parce que انا طبيعتي ما نحبش les fraises ولا tous les fruits ما نحبهمش يطيبوا. Donc خليوه هنا وخليوه يطلق. En attendant حنا درنا les gaufres. Les gaufres c'est 200 غرام تاع الفرينة، 100 مليلتر تاع الحليب، بيضة وحده، مغرفه تاع la levure boulangère، وحركنا وكانت عندنا هذه la pâte. Maintenant la pâte انني موجده déjà وحده، راهي sûrement تكون خمرت. Donc دوكا نروحو jingle ونوليو باش نكملو التحضيره تاعنا. Voilà حطي هذه لهيها. رانا رجعنا لكم باش نكملوا الاطباق تاعنا معاكم. Donc la soupe تاعنا راهي طيب، مازالهاش بزاف وتكون طيبة. رايحين نديروا la sauce تاعنا تاع les fraises. حطينا شوية ماء و la fraise هي طلقت لنا، شفتوا علاش درناها هي الاولى، باش طلقت لنا le jus اللي رايحين به نديروا la sauce تاعنا. Les morceaux نغارديوهم هنا ومن بعد في le service نحطوهم، ونحط شوية تاع المايزينا. Voilà شوية ماء. حبيبتي جيبي لي شوية ماء بارد، je dilue هذيك la maïzena في الماء بارد. جيبي في هذه، جيبي في هذه، ونحطوا هذاك المايزينا تاعنا الطيب في la sauce، ومن بعد نحطوا مزهر. لا نعاود ناكد عليكم مزهر كي تشريوه. Voilà merci. ندير هذه ومن بعد نكمل لكم حكاية المزهر. Voilà لازم نحلحلوه مليح هذاك المايزينا. Voilà voilà ونحطوها في la sauce تاعنا، تولي لنا une sauce très belle et très rose. Voilà خليوها طيب ونشوفوا الا جاتنا عاقده بزاف نزيدوا لها شوية ماء. Bon نقوي لها شوية النار. Voilà باش طيب. بالنسبة للمزهر نعاود نرجع لكم على المزهر. المزهر jamais يطيب. Normalement كي نديروا la sauce تاعنا une fois طفينا باش نحطوا المزهر. كي تشريو مزهر الاصطناعي هاو اصطناعي، اما كي تشريو المزهر اللي مصنع في الديور اللي مقطر، الا صبتوه من لونه ماشي هكذا blanc، هذاك ما تشريوهش، راهو périmé ولا ما راهوش مخدوم بالطريقة الجيدة. Donc حنا المزهر والماء ورد وكامل لونهم هو هذا لون الماء. Donc دوقا تغلي لي la sauce تاعي، نحط لها المزهر ونكون طفيت باش البارفان تاع المزهر ما يروحش. Voilà عطيني le fouet mamie، وينو هذاك اللي يديروا به الكاطو. صحيتي. Voilà la sauce تاعنا ها هي واجدة، نزيد نستناها تعقد غير شوية باش تروح الريحة والبارفان، ريحه المايزينا مش طيبة. Voilà. انت طلي لي على هذوك، نحيهم حبيبتي، نحيهم بلا pince تعودي تحرقي روحك. Voilà، وزيدي وري لهم كيفاش راكي طيبي فيهم. جبدي la pince، la pince، la pince، نحي. Voilà la pince، حوز هاي ديك الخضرة من هي. هذا ال levier. Voilà، alors قلنا كي نطفي، donc d'ailleurs هاني طفيت، نحط لها المزهر تاعي. Voilà، ونحرك، نحرك بالمغرفه هذه. Voilà، la sauce تاعي elle est très belle، عندها une très belle couleur rose tendre. ودوقا واش ندير؟ نحط لها les fraises اللي ما طيبناهمش. Les fraises انا pour moi les légumes، les fruits اللي تاع الربيع ما لازمش يطيبوهم، parce que لا طيبناهم نحينا لهم le goût تاعهم. Donc حاولوا، مادام ربي عطانا البلاد تاعنا فيها les légumes شابين وفي الربيع y en a beaucoup، حاولوا تاكلوهم كما هما. Donc دوكا نوري لكم كيفاش راهي la sauce fraise تاعي. هاي شوفوا، ها Voilà, notre sauce fraise, on va la laisser refroidir un peu. Voilà. Donc, نضرب طلة برك خفيفة. Voilà. Normalement, نزيدو شوية غلوة ونبداو نرحيو. هكذايا. زيدي لهم شوية quand même. زيدي لهم شوية. نزيدو غلوة صغيرة la soupe تاعنا. نجيب une louche. Une louche هادي باش نقدروا نفرغوا في ال mixeur. راكي عاسه les gaufres تاعك sûr؟ شافيه عليهم. راكي شافيه عليهم. Très bien. Alors وريلي. Voilà، très bien. OK، voilà طلي. Normalement c'est bon، non؟ نزيدو شوية. حبيتيهم زيدي، انت مسؤولة، حبيتيهم زيدي لهم زيدي لهم. Allez vas-y، قدامك les gaufres، خلي خليتك انتيا. و donc اللي يقعدوا لك الزوج الاخرين لصقيهم وديري وحده كبيرة. حرقتي صبعك شوية، عرفتك شفتي. Bon normalement هنايا c'est bon. نزيد نشوف برك البسباس الا طاب. Tout est bon. هنا نطفيو. Voilà. نهضرش، راني نحسس عليكم. Voilà la soupe تاعنا واجدة. عندي ديما مشكل باه نفتح. مازال ما طابو. شمي شمي، خليهم يطيبوا، شمي. Voilà donc la soupe هذه الرائحة الموجودة فيها هي ريحه الغابة بوجود les champignons، كي تشمها تحس روحك راك في الغابة تاكل. Voilà هنا طفينا normalement، كملنا التحضيرات تاع النهار اليوم. واش بقى لنا؟ نحيو هذه، نروحو jingle، وكي ترجعوا تصيبوا الاطباق تاعنا محضرين و dressés، ورايحين نحاولوا ندير لكم un dressage شباب. هاي اتفضل. اهلا بكم مجددا. هنا رجعنا بالاطباق تاعنا dressés. واش درنا؟ نعاود نذكركم واش درنا. درنا une soupe تاع ال poireau او une soupe blanche، parce que درنا فيها غير les légumes blancs، poireau بيض، بطاطا بيضاء، بسباس بيض، و champignons بيض. طيبناهم avec des dés de blanc de poulet، كلش بيض. طيبناها بارد في بارد في الماء، حطينا كلش، غليناهم شوية ملح شوية فلفل الكحل، c'est tout. بعد رحيناهم ومن بعد on les a dressés. ومن بعد le deuxième plat qui est un dessert، c'est une sauce fraise ب les gaufres، ودرنا les gaufres. Bien la sauce fraise هذه c'est des fraises qu'on a coupées en petits morceaux، حطيناها شوية سكر وخليناها تلقس الماء تاعها. الماء تاعها هذاك حطينا له شوية مايزينا، غليناه باه ولات لنا épaisse. شوفوا la belle couleur تاعها. ومن بعد les fraises عمرنا ما نجوزوهم على النار، عاودنا رجعناهم في la sauce كي كملت. Une fois طيبنا هذيك la sauce حطينا المزهر، المزهر jamais يطيب. ومن بعد دريسناهم بهذه الطريقة، وجدنا des fraises des gaufres، و les gaufres هادو ناكلو بهم le dessert حلوين، وناكلو بهم la soupe. Vous voyez c'est des gaufres nature، donc ما فيهم لا حلاوة لا ملوحه. هامليك حطيناهم مع la soupe تاعنا، ولا نقدروا ناكلوهم كيما هنايا. Je vais encore نزيد وحده هنايا مع la sauce fraise تاعنا. بالنسبة la décoration تاع la soupe، j'ai bien envie نتكلم لكم عليها. حطيت des piments ronds rouges حموره حارين، وحطيت des pousses de lentilles. Comment vous كيفاش قادرين نتوما تخدموا les pousses عندكم؟ Parce que les pousses c'est important اننا ناكلوهم. Par exemple ناخذوا شلاضه كي تكون نقله فيها بزاف المواد، كل ما تكبر في العمر وهذوك المواد ينقصوا لها. Donc دوقا الاطباء عالميا يحبوا ياكلوا les jeunes pousses. Comment faire des jeunes pousses؟ انا هادو جبتهم معايا هملك. Voilà عدس في الماء والقطن، ومن بعد كي يجيو هذوك les pousses نحطهم هنايا. Vous قادرين ديروهم عندكم في الدار. Je vais vous montrer الطريقة. عندي طبسي، حطيت شوية قطن، عندي vaporisateur تاع الماء، هاد ال vaporisateur نشمخ به. Voilà واش راح ندير؟ راح ندير les pousses تاع حب الرشاد. كامل جداتكم يعرفوا حب الرشاد، il pousse très rapidement. ناخذ حب الرشاد تاعي je le mets comme ça، ونزيد نحط له الماء، هو غير يشم الماء ينبت. خبيوه هذا في الكوزينة عندكم، وكل ما تحتاجوا ديروا une soupe ولا une salade ولا قطعوا، هو دوك ينبت ويكبر، قطعوا وحطوه في la sauce تاعكم ولا في la soupe تاعكم. J'espère عجبوكم les plats تاع اليوم. ها رميسه عجبوك؟ انا ما عندي ما نهضر على ال plat ديالك تاع اليوم، ما بقى لي غير نقول لكم juste essayez la soupe ديالنا و les gaufres ديالنا، parce que ما عندي ما نهضر، باينين بنان et tout. ثاني كما بقى لي غير نقول لكم صحة فطوركم وصحة سحوركم. بقاو على خير، الملتقى في الحصة الجاية ان شاء الله. صحة فطوركم.